اليوم الحلقة الثانية من يدة الموبايل. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم سازو. اليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة. وشنو؟ الو الو، اي شباب، طبعا مثل ما شفتوا بالحلقة ذيك سوينا هذا البيت وخر. الو، سوينا هذا البيت يا شباب، بعد كل شي ما حاطله. طبعا شنو اليوم شو راح نسوي؟ راح نجمع موارد على مود نسوي بهن اشياء يفيدنا. اهم شباب، عدلي هنا زجاج وهنا زجاج، اثنين يعني رملاتين، هاي وهاي وهاي نعوفها. ايه هنا راح نسوي الارضية، بس الارضية ما راح اسويها الا واحد يكتب لي تعليق. ايوه شباب، اعطوني ارضية احطها لهذا البيت وانا راح افلشها على مود نسوي لها. يلا 1 2 3 يا شباب، اخيرا كملناها. اوكي اطلع اطلع اطلع. اوكي هسه شنو نجيب لنا رملايت، اعوفه بعدين. شباب الكهف انا وين نسيته ذاك، يمكن غادي. ايه هسه ايش راح نسوي؟ اعطينا الكرافتين، والكرافتين هاي اعطيني اياها هنا. يلا اعطيني الكرافتين ونحطها لنا هنا. هنا راح نصير منتجع. راح نسوي عندنا pickaxe، نسوي لنا pickaxe احتياط، ونسوي لنا ال shovel 2. بعد شنو هذا هو، نعوف هنا ال crafting. واريد اسوي صندوق يا شباب، صندوق كلش يفيدنا. دوس، نريد لنا صندوق، هذا صندوق واحد. يلا الصندوق وين راح نحطه؟ هنا يم ال crafting. ونسوي لنا شنو؟ فرن. نسوي لنا فرن واحد يفيدنا نسوي بيه المعدات اللي نحتاج. اوكي هسه شنو؟ نخلي هذا الاغراض. انت روح، انت روح، انت روح. بعد شنو؟ انت روحي. dirt ما نريد. بعد شنو؟ هذا ما نريد الا ها. يلا هذا الخشب نحتاجه، بعد هذا ما نحتاجه. بعد شنو؟ هذا ما نحتاجه. هذا راح نطبخ هذا اللحم. اوكي بدأ الجوع يا شباب، بدأ الجوع. ها خلينا نخلي ذن الاستكات وينهن؟ حطينا الاستكات ونخليهن هنا. اي وطينا اللحمات، هذا اللحم خلينا نطبخه. اوكي يا شباب حطه غاد. يس هسه على ما يستوي يا شباب شو نسوي؟ يعني شو نسوي؟ يعني هيك ننتظر ساعات طويلة. اوكي شنو صار بالفعل؟ الو ها خلص. نحط هذا الخشب، ما عندنا غيره. شي كذا نحط، اعطينا هاي اللحماية. يلا خلنا ناكلها يا شباب. اوكي تردون؟ تردون؟ ها راح اكلها. الو شبعني. شنو؟ ناخذ نكض ال pickaxe مالنا وننطلق. وين ننطلق؟ ننطلق الى الكهف. هذا لحم على ما اعتقد هنا فوق. اي اي اوكي هذا. يلا هسه شنو؟ ندور iron لازم. اي اوكي هذا شو اسمه؟ كهول ما شو اسمه، حتى نسيته والله، لين صار له هواي تارك ماينكرافت يا شباب، صار له هو ما لاعب ماينكرافت. خلينا نجمع لنا مجموعة هائلة. اي على مود نسوي موارد ونسوي درع منين؟ من هذا شو اسمه؟ كوبر. اي نسيت اسمه. يراد لنا شموع، يراد لنا فحم يا شباب. هنا ماكو. نريد لنا كم فحماية، لو حتى فحماية وحدة. هذا iron. هلا شباب، iron iron، واخيرا iron. طبعا ظلمة يمكن ما تشوفون انت. Okay، شوف ايش قلت لكم. ماكو بعد iron وحدة ما يمكن. Dirt هاي. يلا نطلع ندور لنا على كهف جديد. اطلع من هنا، انا طلعت من هنا. نطلع منين ما دخلنا. هسه طلعنا. يابا الاشجار موتتنا يا شباب. انت تعال. دج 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 دج. هاي ليش يغيروا هذه؟ هي شنو؟ ابلع. اذا كتلة ماكو يا شباب. يا شباب وين نروح؟ Okay، لحم لحم لحم، نحتاج اللحم كلش. شنو نرجع لبيتنا؟ راح يصير الليل. ندخل هنا وشنو هذا نطبخه. نطبخ هذا ال copper على ما يستوي على ما يصير لنا حبات. كم حبة هنا؟ 13 ولا 15. ايوه نسوي دروع كاملات. والله يمكن ما يكفن هذا اني 15 وحدة، يمكن ما يكفن. اي والله ما يكفن يا شباب. اي حتى طفى. لازم ناخذ اللحمات، نسيت اخذهن. صار الليل يا شباب، بدأ الليل. شو نسوي؟ حطينا بلوكه نحطه هنا. هيك على مود ما حد يجينا. هيك نظل هنا، نحفر لنا بعد بلوكه. لا نظل هنا ننتظر على ما يصير الصباح. نعم. لا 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 شباب، عنده صوف أنا؟ لا اعطيني هذه. عنده صوف؟ والله ما أدري. Yep. إيه. هلا هلا، تعال تعال، حصينا سرير. وبعدين كم خشباي. تعال فلش من هنا من أي شي. اعطيني كم خشباية. هذا هو 3. يلا يلا راح نسوي سرير. Okay اعطيني سرير. وين هي؟ وينك السرير؟ يلا Okay. A few moments later. Okay شباب، صار الصباح وجوني الوحوش جوني. نوب مدرع كله gold. شوف اذا اروح اقتله. Skeleton skeleton skeleton، وينك انت؟ هادي يلا. لعب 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 لعب. بس قتلني. لأنه بيرحن أغراضي. لا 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 يا شباب، راح أموتن. نشوفهم ورانا. طب شباب، full armor كله gold. هم زين جبنا لنا سرير. إذا كنا بعدنا شوي ناكل لنا الحيمة، شوي نشبع بطيننا ونروح ننطلق. هادي هم ندور موارد. Okay يلا وقف. تعال بغرق وينك؟ السيف السيف السيف. طينا شوي خلنا ناكل، هم نشبع بطيننا. سرعة الجوع، الجوع صار قاتل يا شباب، الجوع صار قاتل جدا جدا. شنو نروح ندور على الكهف؟ عندنا iron وحدة. او خايف خاف تروح. شنو هذا؟ الشي اصفر هذا من شنو؟ ما ادري شنو يا شباب. يا هو شباب والله عبالي gold داية لعب له شباب. ايش اسمه؟ Emerald. نشوفها كم حبة والله، كم حبة يا وحدة وحدة. اي شباب ما تلقاه بالمسافة العالية مو اللي باطن الأرض. شباب وقفنا عن اللعب. ايش كم دقيقة؟ Okay فحم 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 هذا كون. شباب والله انا كلش دايخ. شنو هذا؟ عبال فحم. طبعا الشاشة بعيدة علي، والله بعيدة، ما اقدر اشوفن كلش لان بعيدة. واللي هاي مسويها مال حاس. okay، فحم فحم فحم. okay، لقينا فحم، واخيرا لقينا فحم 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 فحم. نجمع هاي الكمية، والله شكلها كمية كبيرة، ما طلعت صغيرة، طلعت صغيرة. هاي شنو؟ هاي آخر حبة، آخر حبة. يمكن أني تيهت ال base مالي قاعد نص أغراضي، بس شنو؟ لازم نرجع. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. okay، شنو ايش طلع هني؟ حلو حلو، ايش صار؟ انفصل اليد عن.